عندك منهم في حياتك اكيد، كلنا عندنا منهم. مين هم بقى؟ حبة الناس كده اللي هم لما يلاقوك دايما تعمل حاجة صح يقعدوا يتريقوا او يستظرفوا. لو بتصلي اللهم قوي ايمانك يا عم الشيخ، عارفينهم طبعا، كلنا عارفين احنا الناس دي. عندك، انا عارف ان عندك منهم. الناس دي بقى مشكلتها ان هو بيعمل كده عشان يداري خيبته. هو مش عشان انت اللي غلط، هو بيداري خيبته. لان هو عنده خيبه من اتنين: يا خيبته ان هو مش عارف ان اللي انت بتعمله ده صح ودي تبقى كارثه، يا الخيبه التانيه ان هو مش قادر يعمل زيك ونفسه يبقى زيك، او مش نفسه يبقى زيك بس هو مش عارف يعمل دوت، فبيتريق عشان يقلل منك، عشان ما تبقاش احسن منه، عشان ما تبقاش مميز عنه. بصوا، هو اللي بيعمل الحاجه الصح دلوقتي بقى غريب، بس مش مشكله انك تبقى غريب، لان غريب دي معناها انك مميز. فعادي انك تبقى مميز بين الناس اللي بيحبوك، او تبقى مميز عند ربنا، وده الاهم. خليك عارف ان انت هتبقى مميز عند الناس اللي بيحبوك، لان خلي بالك برضو اللي بيعمل كده وبيتريق وانت بتعمل حاجه صح، وده مش بيحبك. يعني لو ده صاحبك فده مش صاحب، دول حبه صحاب عرر. ده كده مش صاحب، لان الصاحب هيزقك لقدام، هيشجعك، مش هيحبطك، مش هيجيبك ورا، مش هيبقى عايزك تبقى وحش. حتى لو هو وحش مش هيبقى عايزك انت كمان تبقى وحش. فده مش صاحب. ولو صحابك كده فابعد عنهم، عشان انت الصح مش هم. وده رأيي.